كان متميز. شفنا فريق الوفاق والفريق تاع بلوزداد كانوا يضغطوا، والفريق تاع سطايفي هو عرف كيفاش يسير الامور وعرف كيفاش يسجل الهدف اللي خلاه يتحرر. حتى.